الماء. هذا لا خف الماء ولا كان عليه كبوت. ايوه جيبه. صوروا شو الوضع البلدية هذه. المخرج وين المخرج؟ دقوا عليه تلقاه في الشبه يلفلف مع عائلته. ولا طلع سيارة من هنا كذا هذه كان دفوه عليه طالع طالع. وين المخرج؟ وين طيب المخرج هذا صراحة في ممتلكات الدولة. من يمشي على الكوبري هذا إلا الحرامية. ها دف صوروا ارسلوها على وزير الداخلية خلي يشوف الحرامية ولا البلدية. ايوه الحرامية. ها وين استاذ المفسدين؟ البلدية والمهندسين الحرامية. المهندسين اللي كلونا لا يكون في عائلة بس. في عائلة مات. ايوه في عائلة مات. احنا نفترض بس.